هل تعلم أن الحيوانات البرية تخشى البشر أكثر من الأسد أو المفترسات الأخرى؟ خلصت الدراسة إلى أن الحيوانات البرية تبدي خوفاً متزايداً من البشر مقارنة بمفترسات طبيعية كالحيوانات الكبيرة، وذلك بسبب الأنشطة البشرية المهددة كالصيد والتوسع في المناطق الطبيعية. يعزز هذا الخوف سلوكيات تجنب واسعة النطاق قد تؤثر على النظم البيئية وتغير موائل الحيوانات. إذا أعجبكم الفيديو تابعونا واشتركوا بالقناة، نتمنى منكم دعمنا لكي نستمر.